عيني على الأكلات الطيبة. كل يوم بدنا نيجي على المول، مو؟ لا، مو كل يوم. ما قلت لي لل guys شو رأيك بالطعام؟ طيب كتير. بأي ايد بناكل نحن؟ يلا كل بدنا. هلا بفرط تحت. عشان شو اسمه؟ هلا فايتونا بالله. ايد اليمين كده، ايد اليمين. خلص ارجع.